أعزائي المشاهدين، أسعد الله مساءكم وطابت أوقاتكم بكل خير. انتشرت قصيدة لشاعر جميل وهو الشاعر عيادة الشمري، بقصيدة جمع فيها بين الفصيح والشعر النبطي. والقصيدة يقول فيها: بكيت حتى رويت الأرض مبتسما، فأجريت عليها هذه المجارات أو المعارضة. أقول فيها: جودي بكأس به طعم الحلا زيادة، من شاي خادر مطول وسط برادة، سأحتسي الكأس ثم أنتشي طربا، هاجوس يسري ويوصل ديرة عيادة، ديار طي سقاها الغيث من بلد، القاع يعشب ونوه يظهر براده، أبين في أحرفي ما دار في خلدي، عساه يسمع كلامي ويسكن فواده، بكيت حتى سقيت الأرض مبتسما، لما البكاء وذا الشي ربنا أراده، لا تبكي يا صاحبي فالحزن يؤلمني، يموت فينا الفتى ما حصل مراده، إليك يا صاحبي شكوى أرددها، بس باب ظبي بقلبي أشعل زناده، سألته من شمال جئت أم يمن، فقال هل مثلكم من ينكر بلاده، أنا الذي من رجال لست تنكرهم، فعولهم ما تبي في يوم نشاده، ولي حدود هنا والكل يعرفها، بها نيار الفدا للخصم وقاده، الفل من ريحها والكاد بهجتها، في الحد ساحاتها للنصر معتاده، فقلت كفي ملاما دمت ملهمتي، ومن كمثلي بفخر يعشق بلاده، جازان زيدي فخارا دمت في وطن، وكل شبر ارتبى في العز وامجاده، جنوبها شرقها والغرب فيض سنن، وشامها بالمكارم ماي بشهاده، ختامها كل فخري فيك مملكتي، يالله تديم الوطن في خير وزيادة. مع تحيات أحمد المباركي.